متتبعي، شريت هاد الطويصه هادي، عجبتني هكا بالنسبة لهكا تهزو بها الماء للدوش ولا صغيرة ما كتضيعش الماء. هاد السطيل هذا شريته اللوضو، تجدد اللوضو هانتوما. وهذا واحد البانيو صغيور عجبني هكا صغيور، ندير البانيوات كبار ومتوسطين، انا عجبني هذا هكا صغيور، هكا تغسلوا فيه الشليضه ولا بزاف ولا dessert ولا. هنا هادو التقاشر، التقاشر اخوتي الوليدات، راكم عارفين التقاشر الوليدات هانتوما. هنايا المنداري، عندي المنداري بورقه نتوما ما شاء الله قداش كبير تبارك الله. هانتوما خوتي دابا هذا حلو، هذا قوة البنات قال لك حلو، انا شريت 2 كيلو والله يجعل البركة. عارفين حنا العيالات كنكونوا خارجين تلقاي شي حاجة هكا كتعجبك كتشريها. وهاد السطيلات زوينين هكا اللوضو. وهذا كان الغدا ديالنا معكم متتبعين ديالي العزاز. هنايا قطعت واحد الفروج وشرملته غير بالتتبيله، ما درتلوش الربيع. هانتوما جاي ما شاء الله، هانتوما كما كتشوفوا جاي محمر على حقه وطريقه. وهكا كيجي خوتي العزاز، كيجي زوين احسن ما طيبوه هكا ولا تشرملوه بالثومه والربيع. انا كنشرملو غير بالثومه بودره والعطريه. هنا شليضه ديال الخس والبصله مطيشه. وهذا كان الغدا ديالي معكم متتبعين ديالي العزاز. ما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينة ومن اللايكات، abonnez. بالسلامة عليكم الى فيديو.